يا شاف اجري، راني مجاي حاجة حلوة وتكون plafond وغير في القرعه. OK، اي تباو بالله خوتي، ديروا abonner وديروا حفظ الوصفة parce que هاد الوصفة تحتاجوها بزاف. على بالي يجي النهار وتحتاجوها. اول حاجة جبت القرعه، المهم تجيبوا لما لا الزمر لا والو، اكره حاجة تجي في الماعن ما نحملش. المهم جيبوا حبه بيض ولا تشبلاق، زيدوا نص كاس تاع الحليب وربع مغارف كبار تاع السكر، زيدوا 3 مغارف كبار تاع كاكاو يكون بني. خوتي الحية الزرقاني ندير فيها، jamais في حياتي عرفت اسمها. اللي يعرف اسمها يكتب لي في les commentaires parce que ديما نجاوب لكم. مستعملوها بصح ما بديش شنو نقول لكم. المهم زدت la vanille ماشي بلعاني، زدت 4 مغارف كبار تاع فرينه و paquet تاع خميرة الحلوى، خوتي من الاحسن تغربلوه، ونزيدو ماي لوف المانغارين استوريا، درت 3 مغارف كبار. ومن بعد نغطوا عليه القرعة ونخلطو كامل جديد معاه. خلط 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 حتى حياتك تتخلط. المهم زدق زدق زدق، قسما ما يديرهم كاع. ومن بعد تجيبوا مقلة ما تلصقش خاوتي، ماشي تجيبوا لي مقلة تلصق وتحصلوها فيه وتقولوا لي وصفه غير ناجحه. ومن بعد فرغوا كامل جدها ورموا جديد ما هذيك القرعه، ما زيدوش تروحوا بها، وحطيتها على نار هادئة واحد 5 دقائق، 7 دقائق. المهم خوتي تشوفوها نشفت، ديروا لها بتشخ بتشخ يخرج الموس ناشف. نديروا لها الصوص تاع الشيكولا. على بالي ما عندكم لا شيكولا لا لا والو، احنا نكتب لكم المقادير تاع صوص الشيكولا من تحت هكا باش تشربوها. صدقوني خوتي كاربين، هادي لازم ديروها parce que على بالي تولوا مدمنين عليها. نسيت تبارطاجيو الفيديو، ديروا لنا abonner. شكرا، عفوا وصحيتو، هذا مكان.